جبت لكم تطبيق، هي تطبيق يعني عن جد تطبيق يعني شفت غير شيء، يعني غير باقي تطبيقات. يعني أنا شفت يعني في ربح، وفي إنه الربح هي سريع، يعني إنه ما في إنه أنا شفت حتى بالتعليقات السلبي، التعليقات الموجودة كله إيجابي. يعني هاي التعليقات اللي شفتها على التطبيق كله إيجابي، مشان هيك أنا جبت هالتطبيق وجربت، ويعني فعلا هاي التطبيق ما في منه. طبعا كيف وشلون أنت بتجمع هدول المصاري وتسحبهم؟ خليكم معنا لآخر فيديو. مثل ما قلنا لكم شباب، هي تطبيق هي عبارة هي لعبة وحدة ما في أكثر منه. طبعا هي هالتطبيق أهم شيء هي شغلات فيه هي إعلانات. الإعلانات أنت تشوف الإعلانات أنت راح تربح المصاري أو عندك الذهبات. هدول الذهبات شو غايتهم؟ هلا بندخل على هذا التطبيق. هون في عندك هون آلة روليت. هلا مثل ما قلت لكم هون في آلة روليت، راح نضغط هذا الرول هون موجود، هون راح يمشي هان وانت شو تربح. هون ما ربحنا شيء، نرجع نساويها. هلا هون بقول لك افتح في هدية معه، لنشوف الهدية شو هي. الهدية هي هذا طبعا ال iPad، ال iPad هي ال Apple iPad ال Pro. انت راح تضغط يا اما تشوف الاعلان مشان انت تربح كرت واحد منهم. هدول الكرتات طبعا لازم يكون عندك 25 كرت وانت تربح هذا ال iPad. انا عندي ولا كرت وحده، راح اضغط عليه مشان اربح هذا كرت واحد. نضغط هون. هلا بعد ما خلص الاعلان انا ربحت هذا كرت واحد. طبعا في كتير كروت الشو بتلاقي هون كتير موجودات شغلات فيك انت تربح بدون كرت، قصدي بدون الاعلان، او انت تربح مع الاعلان. هلا في مثل ما شايفين هون في ذهب، هون عندك يعني انت كل مرة تشوفها تاخذ 5 هال شو اسمه الطاقة وتاخذ الذهب. وعندك هون كمان عندك اعلان انت تربح هدول الكرتات الموجودة، او انت تربح حتى المصاري الموجودة هون. نرجع لهون بنشوف هون في عندك السولو سولار، هاي يعني هي الماكينة، انت تضغط على هالماكينة. طبعا عندك ان قلت لك بالبداية الفيديو انه شو غاية هاد النقاط او ذهبات الموجودة عندي فوق. انا عندي هون يعني 219,663 ذهبي، وعندي مصاري 165، وعندي الامازون الكارت ال100. خلينا نضغط هذا ال spin هون مكتوب، هذا راح تخلي انت تربح يا مصاري يا اشياء الاخرى. هلا خلينا نرجع نضغط على هذا ال spin هون، طبعا راح ينقص مصاري عندك لفوق. يلا كمان حلو، هاي كتير رائع. هذا انا يعطيني اياه 28 دولار. يعني نضغط هون بعد الاعلان، لازم تشوف الاعلان. مثل ما قلت لكم انا ربحت هذا 25، صار عندي 193. يعني هلا نضغط كمان مرة واحد، كان عندي 165. انا في كارت امازون هذا 16 دولار راح يجي على الكارت امازون، عندي 100. نضغط هون بعد الاعلان. طبعا هلا كمان نرجع نضغط على واحد ثاني هون، نشوف بكي ان شاء الله مصاري هالمرة. كمان في كارت امازون بين، كمان هذا كارت امازون كمان في 16. نضغط هون اعلان. هلا بعد ما ضغطنا اعلان صار عندي 132. نضغط على امازون، هون بيقول لك عندك لازم انت تشوف 100 اعلان راح انت تربح هدول كارت امازون، وراح تحط ايميل تبعتك الامازون وانت تربح هدول الكارت. انت شقد جمعت؟ 100، 200، 300، 400، 500، شقد بدك اياه تجمع. اهم شيء عندك 100 اعلان لازم انت تشوف. انا شايف 34 اعلان امبارحة واليوم. في عندك هون 7 ايام، يعني معك 7 ايام انت تكمل هاد. انا عندي صار يومين، يعني بعد بدي 5 ايام. بعد 5 ايام اذا وصلت على 100 اعلان راح اربح هدول الكارت امازون. المصاري طبعا راح يروح عندي على الكارت امازون، وانا راح اشتري فيه اغراض او بدك شيء تاني تشتريه. هلا نجي لهون. هون طبعا مثل ما قلت لكم في كمان هون، في هون بدك تمسح وانت تربح. شلون نمسح هيك؟ ما ربحنا شيء. كمان نمسح، كمان ما ربحنا. هلا هون ربحنا 9 دولار، هذول 9 راح يوصل على هذا عندي 193. نضغط بعد الإعلان. هلا صار عندي 202. طبعا خلينا نرجع هون نشوف، نضغط على المصاري. أنا لازم يكون عندي 236، معي يوم واحد بس وساعة. نضغط هون، لازم انت تكمل. انا عندي شروط الفيديو يعني الاعلانات خالصة، باقي لي عندي يوم وساعة واحد، لازم اوصل على هذا 236. واضغط هون okay. راح اعبي هون الموجود الرقم، وهون تحت عفوا الايميل PayPal، وتحت كمان التأكد، وانت تضغط okay راح تسحب هدول عندك على ال PayPal. هلا راح تجرب قدامكم، يمكن ما راح اقدر اسحب لانه ما وصلت على 236. okay هون بقول لك cash out، يعني انت راح تسحب هدول. نضغط على cash out. هون بقول لك انت لازم تكمل. هون عندك انت تصل على 1000، يعني انت تصل على 1000 وانت تسحب هدول الموجود عندك هذا اللي شو اسمه. طبعا انت بعد ما وصلت على 1000 انت راح تسحب هدول عندك على ال PayPal، وانت حاطط PayPal سلفا مثل ما انا حطيت، وان شاء الله راح يصل عندك على ال PayPal. طبعا انا شفت بالتعليقات يعني على هذا ليش اسمه يقول، يعني كل العالم يحكي يقول هذا احسن التطبيق شفت، يعني ما بعرف كله كان اعلانات هي الايجابيه. نرجع لهون ونرجع نمسح لتصل على 1000. لازم انت دايما شوف هون انت وحظك. ان شاء الله هذا ربحنا، هذا 45 دولار. نضغط الاعلان، هاي صار عندي 247. نضغط نرجع لهون ونرجع نشوف هاد. مثل ما قلت لكم ما فيك تسحب الا توصل على 1000، يعني هذا 1000 انت ما تجي عندك على شو اسمه على ال PayPal، انت رح تاخذ بس 236 فقط. هذا ال1000 انت ما رح تقدر تاخذهم، بس تاخذ 236 وبس. يعني اذا عندك 1000 دولار ما فيك تاخذهم الا 236، لان الكرت الموجودة هي هون. طبعا بعدين راح يجي هون 1000، وبعدين راح يجي هون 2000، وعندك 3000، وعندك 5000 موجودين مثل ما شايفين هون. طبعا في سحب عن طريق ال Payeer، في عندك ال PayPal، هدول ثلاثة موجودات. وفي عندك هون كرت الامازون، مثل ما قلت لكم انت توصل 100 فيديو، ولازم يروح 7 ايام من هذا التطبيق وانت كل يوم تدخل بيه، اذا ما دخلت يوم واحد ما راح تسحب هدول طبعا الموجود على الكارت الامازون. طبعا هدول مفاتيح، انت هدول كم المفاتيح هدول انت راح تربح الهدايا من هذا المفاتيح الموجودة على الطرف. كمان في هون عندك دولاب الحظ، عندك هون 20 دولاب، انا عندي راح نضغط على واحد، هاي ربحنا السبعة. فيك انت تشوف الفيديو وانت تربح هدول السبعة. طبعا انا ما راح اشوف الفيديو كله، مثل ما قلت لكم انتم دائما تضغطوا على هذا دولاب الحظ وانت تربحوا اللي شو اسمه المصاري او الهدايا او النقاط هدول، مشان انت تجرب حالك على هذا الماكينة. وهيك شباب وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا ال like واشتراك بالقناة وزر تفعيل الجرس مشان كل شيء تشوفوها، وبنجيبكم تطبيقات جديدة إن شاء الله، وبنشوفكم بحلقات الجاية، والسلام عليكم.